السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحه وفي احسن حال. احنا النهارده موجودين عند قصر المفروشات، النهارده في الجزء بتاع مفارش السفره، مفارش الانتريهات، كسوه، مش كسوه، البيضات بتاعه الانتريهات، الترابيزات اللي هي التسريحه، الكومودينو، الترابيزات المربعه، الحاجات بتاعه البوفيه، الرانر، يعني ده كده عندنا رانر الوان تحفه جدا، ودي برده حاجات رانر، موجود منها الرانر وموجود منها الاربع قطع، الترابيزه والتسريحه والدنيا كلها. الفيديو بجد تحفه، في حاجات شامله مفرش السفره، وفي حاجات شامله الريسبشن كله، يعني حاجات 16 قطعه، وفي حاجات اللي قلت عليها فيها مناديل السفره دي. لا بجد النهارده الفيديو لازم نشوفه للاخر، جامد جدا. عندنا مناديل للنيش كمان تحفه، مفارش نيش، سوري، عندنا مفارش نيش، الله اكبر، اشكال والوان حلوه قوي، واسعارنا فيها بتبدا من 25 جنيه، سعرنا النهارده بيبدا من 25 جنيه. تابعوا معايا الفيديو للاخر، يا ريت اللي مش مشترك في القناه يشترك ويفعل الجرس ويعمل لايك عشان يوصله كل الاشعارات بالفيديوهات الجديده. مساء الخير، ازيك يا محمود؟ الحمد لله تمام، منور الدنيا. عايزين نقول، الله يخليك، عايزين نقول للناس احنا فين هنا النهارده. احنا النهارده في الشوازليه، تسعة شارع الشوازليه بجوار مسجد الشوازليه. تسعة شارع الشوازليه بجوار مسجد الشوازليه، ليها دخله من الشوازليه محل الحاج فؤاد الزهري، ليها دخله من الشوازليه يا جماعه، وليها دخله من درب البربره، قريبه جدا من مول القدس. احنا طبعا قصر المفروشات طبعا. تمام، بصوا الكارت بتاعنا اهو، برضه فيه كل التفاصيل، وانا هسيب لكم التفاصيل كامله في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت، والارقام على الشاشه، لان احنا عندنا شحن القاهره الكبرى والمحافظات. كل الشحن موجود في كل المحافظات طبعا زي ما احنا عارفين طبعا. تمام، كل الحاجه موجوده ان شاء الله. طيب اتفضل قول لنا بقى العروض بتاعتنا النهارده. انا طبعا العرض مستمر، اللي هو العرض المفرش الترابيزه المتر في متر بيعمل 25 جنيه. ده متر في متر 25 جنيه. الاسعار دي متر في متر بيعمل 25 جنيه. تمام. تمام، بالوانه. ده كده الكشمير في الاوف وايت. ده الاوف وايت. ده الاوف وايت في اوف وايت. جنزاري. وده في الجنزاري. الاوف وايت اساسي ولوني تاني بتغيره هنا في الموف. تنبيتي. ومع تنبيتي كمان، الله حلو قوي برده. وفي الكافي. الله بصوا ده جميل جدا. 25 جنيه الالوان بتاعته دي كلها. كل الالوان دي موجوده. دول ست الوان في موديل واحد. تمام. زي ما في ترابيزه في برده تسريحه واتنين كومودينو. زي ما في ترابيزه واتنين كومودينو. تمام. تسريحه. برضو العرض ده برضو مستمر ب 25 جنيه. في منه التسريحه، تقدري تعملي للترابيزه وتقدري تعملي للتسريحه او للترابيزات الكورنر، والترابيزه مثلا مستطيله. بصوا حلوه قوي، حلوه قوي قوي يعني. برضو كل الالوان موجوده. ده كده طقم ثلاث قطع، اللي هي المستطيله والاثنين كومودينو، ونفس الالوان اللي موجوده في ده موجوده في ده. نفس الالوان موجوده في ده وموجوده في ده. بصوا اهي كل دي الالوان اللي موجوده في الترابيزه هي حلوة قوي. اللي ده بكام بقى؟ ده برضو بيعمل 25 ثلاث قطع. 25 جنيه حلو قوي ما شاء الله. تمام. عندنا برضو مفارش النيش بتبدا برضو من 25 جنيه. مفارش النيش بس احنا عندنا بقيه التشكيل موجود في الانتريهات والتسريحات. نبدا برضو بالاسعار المميزه اللي هي عرض القناه. في حاجات زي كده بتبدا بالعروض الاول. تمام، عشان الناس في عند حاجه زي كده تعمل 25 جنيه. 25 في كام واحد؟ 12؟ 12 الاوف وايت والذهبي. بصوا جميل. ده مبطن كمان طبقتين. ده مبطن طبقه تول وطبقه اورجانزا. تمام. ده بيعمل 25 جنيه. 25 في الاوف وايت. ايوه الاوف وايت والذهبي اهم جنب بعض. في اشكال منه ب 25؟ ده ب 25. في حاجات ثانيه بقى زي كده. ده عندنا برده عرض ومعمول عليه عرض النهارده. ده ليزر. دي خامه ليزر. ده بيعمل 40 جنيه. 40 حلو قوي. ده بيعمل 40 جنيه. كل الحاجات دي 12 منديل. كل دي 12 منديل. تمام. في عندنا حاجه زي كده برده. كده 40. ده برده عرض ال 40 جنيه. تمام. ده برده ب 40. الحاجه اللي فيه منها الوان بنعرض الوان. كل الحاجات دي برده عرض ال 40 جنيه. بصوا كده. حلو قوي. عرض ال 40 جنيه. حلو قوي قوي، عايز اقول لكم الاسعار تحفه. تمام. تمام. احنا لغايه دلوقتي في عرض ال 40. كل ده 40 جنيه، دي داستا 12 منديل. في ال 40 في عرض ال 40. 12 منديل. عندي حاجه برده زي كده جديده. ده نفس اللون رسومات مختلفه. حاجه زي كده. دي جديده وسعرها كويس جدا وخامتها جميله جدا. بصوا. جميله، حلو قوي. والخرز اللي فيها، والخرز اللي فيها شغل كبس مش شغل لز. عشان في عرايس كتير بتخاف من الحاجات دي. لا طبعا مفيش الكلام ده. تمام. بكام ده؟ ده بيعمل 45. 45 الله. تمام. جميل. ده لون واحد؟ ده لون واحد. تمام. عندها حاجات زي كده بقى بتبدا معاك من 50 جنيه. في حاجه زي كده 50. ده كده 50. في حاجه زي كده 50. 50 تمام. كل دي مفارش النيش. كل دي مفارش النيش. عندي بقى الفتافيت طبعا، الفتافيت ده مكسر الدنيا طبعا، اسعاره معروفه في كل حته. 12 برضو؟ 12 منديل بيعمل 50 جنيه. 50 جنيه تمام. ده بيعمل 50 جنيه. برضه دي الوان واحد. منه لون واحد زي كده وفي لونين مع بعض. وفي السيلفر بتاعه جميل، وفي الاوف وايت كله اوف وايت اوف وايت. عندي حاجه زي كده برضو، ده بيعمل 50 جنيه، 12 منديل للنيش.
ده برضو 12 منزلي نيش، لو حبيتي تعملي ريسبشن كله زي بعضه. في منه ثلاث الوان، موجود الترابيزه المربعه وموجود بتاعه النوم وموجود كمان النيش منه، حلو قوي. ده 12 منديل بيعمل 50 جنيه ثلاث الوان بالنسبه للنيش، ثلاث الوان تمام. عندي حاجه برضو زي كده، ده شغل تركي يا جماعه، ده شغل تركي مستورد. بص الجمال بتاعه عامل ازاي، الله بصوا تحفه، ده حلو قوي. انتوا بجد يا ريتكم معايا شايفين اللون على الطبيعه، لون حلو قوي. ده تول مش اورجانزا، ده تول مش اورجانزا، طبقه واحده. ده بيعمل 75 75، ده لون واحد، 12 منزلي يا جماعه. الشغل فيه ده شغل يدوي، بص حلو. مثلا بصي كل ده كده شغل يدوي، تحفه حلو قوي ما شاء الله. عندي حاجه زي كده، ايوه انا عايزه فرقه، ايوه وريني ده عشان عاجبني، بس ده حلو قوي على فكره. ده في منه ازيد من 4-5 رسومات، دي رسمه بس حلوه قوي، عايزه اقول لك دي رسمه، الله، ودي رسمه ثانيه برضو، جميل جدا. بصوا اهو كده الرسمتين جنب بعض، هو كله اوفايت طبعا، الاوفايت ماشي معاك على اي درجه وبينور اي حاجه محطوطه، حلو قوي برضو. بصوا ما شاء الله يا جماعه، في منه 4 رسومات، 4 رسومات تمام. بصوا اهو الرسومات كلها جنب بعضها، السعر يا جماعه سعر مفاجاه، احنا مكسر الدنيا بسعر المصنع. الدسته من دي بتعمل 60 جنيه الكيس، فيه 12 قطعه ب 60، سعره تحفه، 60 جنيه سعره تحفه، يعني مبيع النهارده بسعر زي ما يكون هاند ميد اصلا. بصوا ده طول، ده تحفه، سعره جميل جدا، ما شاء الله تمام. عندي حاجه زي كده، ده شغل الريشه طبعا معروف، بصوا ده تحفه. دي حاجه ثانيه زي كده، ده برضو الدرجة اللي عجباني اللي قلت لكم عليها، لو موجودين هتشوفوا الدرجة تحفة ازاي. في حاجة تانية زي كده جميلة جدا، دول كده سعر واحد. العروض ده برضو بيعمل 60 جنيه، ده برضو 60، حلو جدا ما شاء الله، 12 منديل، 12 منديل برضو تمام. بعد كده بقى نبدأ معاكم بقى في الترابيزات، نرجع بقى للترابيزات بتاعتنا. متر في متر. احنا كده خلصنا النيش، تمام خلصنا النيش، هنبدا معاكم برده، مش عايزين ننسى العرض اللي هو الترابيزه عندنا بتبدا من 25 جنيه تمام، اللي احنا شفناه الاولاني تمام. عندي حاجة بقى زي كده، ده مفرش مربع، بصوا تمام حلو قوي، دي الوانه تمام. الخامه دي جميله جدا يا جماعه وكويسه، في ناس كتير بتخاف منها في الغسيل، الخامه دي جميله جدا وخامتها تحفه. لا عايزه اقول لكم شيك في الفرش، دي تحفه حلوه، دي الوان شيك جدا، وفي ناس بتحطها للسفره تشكشها وبتعمل منها اشكال، السيلفر بتاعها جميل، بتلفها اسمها فتافيت السكر، تمام حلو قوي. المفرش ده النهارده يا جماعه بيعمل معانا 40 جنيه، ده ب 40 جنيه، ده ب 40 جنيه، حلو قوي، حلو ده ب 40 جنيه، ده مفرش مربع متر في متر بيعمل 40 جنيه. بصوا الوان كتير زي ما احنا شفنا، ده في حاجه ثانيه زي كده برضو، الله، ده خامه ليزر برضو، ده في منه مفارش النيش، ده في منه مفارش النيش، ممكن نعمل طقم منه تحفة. ممكن نعمل منه تسريحه وترابيزه وبوفيه وسفره، كل اللي انت عايزاه موجود. دي الميزه ان انت تقدري تعملي الريسبشن كله بنفس الخامه اللي انت عجبتك، حلو قوي ده برضو، جدا جدا جدا، جميل ده برضو ما شاء الله. كل حاجه من دول في منها الوان، كل دي الوان الموديل ده، كل دي طبعا أهو. يعني بس كل دي الوان، ده جميل قوي، بصوا نحاسي في الكشمير تحفه، الله، الاوف وايت برده جميل، اوف وايت في الكشمير كل الالوان بتاعته، كل الاذواق موجوده، ما شاء الله. يا جماعه احنا النهارده بنحطم اسعار، المفرش ده بيعمل معانا 40 جنيه، ده ب 40 جنيه، عايز اقول لكم قمر قوي جميل ما شاء الله. احنا النهارده بنبيع بسعر المصنع ان شاء الله، عشان عيد الحب النهارده، عيد الحب النهارده 4/11 يا جماعه، كل سنه وانتم طيبين تمام. بص السيلفر بتاعه برده شيك قوي، كل الاسعار دي بتعمل 40 جنيه. عندنا حاجه ثانيه زي كده داخل فوق، ده بقى الكنار بتاعها اورجانزا، حاجه زي كده الكنار بتاعها شغل مشجر، شغل بارز، ممكن نقرب شويه الكاميرا ونشوفها، لا باينه، ما تخافش باينه ما شاء الله. الكنار بتاعها جميل جدا برده، الوانها كتير جدا، جميله جدا ما شاء الله. طيب ده كده نبيتي، الاوف وايت اساسي والاساس نبيتي، انا بص في حاجه زي كده، في رمادي، بص السيلفر برده تحفه، في الوان تانية كتير طبعا، احنا عايزين نفرجكم على حاجات كتير عشان كل وفي مش شرط التعرض كله، يعني بص احنا برده الحاجات ديت مميزه برده واسعارها تحفه، عاملين عليها عروضات حاجات زي كده، هم اصلا انتم معودينا على العروض الحلوه، بصوا الجنزير بتاعه جميل، العرض ده النهارده بيعمل 55 جنيه، ده ب 55؟ ده ب 55 جنيه، تحفه تحفه تحفه. انا عايزه اقول لكم بجد يا ريتكم موجودين، تمسكوا الخامه وبصوا بقى، بصوا التفاصيل بتاعته تحفه، بصوا اللي على طرف الشغل والدنيا عامله ازاي، اللهم بارك، حلو جدا. تمام، في حاجه ثانيه زي كده، ده جميل قوي برضه، ده جديد يا جماعه والله، كل دي الوان ورسومات طبعا ما شاء الله، ده تحفه، كل دي الوان ورسومات، بصوا جميل جدا، كل الالوان موجوده، موجود منه ازيد من 10-15 لون، 10-15 لون في الموديل الواحد، 10-15 لون ورسومات مختلفه، مش لون واحد ورسمه واحده تمام ما شاء الله. النهارده بيعمل 60 جنيه،
60 60 ما شاء الله. عايز اقول لكم الوانه تحفه. والاسعار على فكره مميزه جدا. عند النهارده حاجه ثانيه زي كده. احنا فين تاني نفكر الناس عشان اللي عايزين يجوا ممكن ينسوا العنوان؟ شارع الشوازليه. 9 شارع الشوازليه بجوار مسجد الشوازليه. تمام. التوصيل والشحن لكل المحافظات وفي اي مكان انت عايزاه. تمام. والارقام كل ما الفيديو شغال اسفل الشاشه للتواصل مع ايه المكان اسمه قصر المفروشات. قصر المفروشات. تمام. ده المفرش احنا عاملين على ارض بدل 100 جنيه بيعمل 75 جنيه ما شاء الله تحفه. الكنار ده شغل اوردانزا 75 جنيه حلو قوي. شغل زي كده. الكنار بتاعه كبير. تمام. ده شغل كده وده شغل تاني على نفس السعر. كل ده سعر واحد. بصوا برضو ده جميل جدا. طبعا دي رسومات كتير واشكال كتير. انا نفسي افرقع على الالوان كلها بس يعني ايه عشان طول الفيديو احنا بنحاول نجيب حاجات معينه. بالظبط. تمام. في موديل تاني زي كده. المقاس ده متر وربع. متر وربع. متر وربع ده اكبر من التانيين. متر وربع. تمام. ده مقاسه اكبر. تمام. كل دي حاجه زي كده. الصوت ده حلو قوي. ده يا جماعه بيعمل 85 85 85 جنيه. ده كبير وجميل. عايزه اقول لكم حلو طبعا قوي. كل دي الوان. بص كامل كذا رسمه. دي رسمه. دي رسمه ثانيه بجد. الله اكبر. شغل كشمير. الله الكشمير ده تحفه. وفوايت. جميل. وفوايت رسمه ثانيه. بالظبط. رصاصي. انا حابب الرصاصي. السيلفر الفاتح. ايوه ده الفاتح مش الغامق. بص القمر تحفه تحفه بجد تحفه خطير. حلو قوي. تمام ما شاء الله. 85 85 جنيه. تمام. كل دي الوان. تمام. بص الحته دي برده شيك جدا. دي فيها شغل بارز. دي فيها شغل بارز. دي فيها شغل بارز وبرده بنفس السعر. بصوا تحفه. شغل بارز وبرده بنفس السعر. البارز. شغل بارز اهو. بصوا ده كده. ايوه كل دي كده تحفه حلوه قوي. كل الحاجات دي يا جماعه كل التشكيله دي 85 جنيه. حلوه قوي ما شاء الله. معاكي بقى في حاجات كبيره زي كده. ده مفرش ترابيزه كبير. طبعا الجبير ده غسيل زي ما انت عايز تغسلي. طبعا كل ما يتغسل الجبير غني عن التعريف. كل ما يتغسل كل ما الشاكه بتاعته تبقى اكتر. بسم الله ما شاء الله تحفه. بس هو جميل جدا. بص طبعا بقى رسومات كتير اهي. بسم الله ما شاء الله. انا بحاول اقرب لكم بالكاميرا تشوفوا هنا التفاصيل وببعد لكم عن الترابيزه تشوفوا المفرش وهو مفروش كامل. جميل قوي. هنشوف النبيتي. بص النبيتي بتاعه حلو جدا. الله ما شاء الله حلو قوي على فكره. درجات البيبات جميله قوي. في برضو جبير. في ناس بتحب الجبير داخل فيه الوان مش لون واحد. يعني انا عندي حاجه زي كده جبير برضو داخل فيها الوان مش ساده عشان في ناس برضو بتحب الالوان في الركنه والانتريوس. حلو قوي ما شاء الله. عايز اقول لكم شكله مميز جدا. اي حاجه من الجبير ده بيعمل 100 جنيه. اي حاجه من دول من الجبير ب 100. احنا النهارده يا جماعه بنبيع بسعر المصنع بسعر المستورد. تمام. النهارده بنحط من الاسعار ان شاء الله. ان شاء الله. انا عايزه اقول لكم بجد الشغل تحفه. عايزه اقول لكم الخامه هايله هايله هايله. انتوا لما تشحنوا او تيجوا تشوفوا الشغل بنفسكم هتعرفوا انا بتكلم على ايه. ما شاء الله جامد جدا. اللي في ايدك ده كمان ده تحفه. في حاجه زي كده. الخامه دي احنا مسمينها جلد التعبان. الخامه دي شيك جدا وجميله جدا وكنوراتها تحفه. بصوا لا ده جميله جدا. وبرده الوانها بتمشي معاك على اي الوان. ما شاء الله. ده فيها لمعه زي الكريستال كده مش جليتر. بتمشي على اي حاجه. ده حلو قوي. ما شاء الله تحفه حلو قوي. وده النبيتي بتاعه. ده لونين. ده لونين ثالث. اللون الثالث بتاعه في الجنزاري كمان او الكحلي. بترولي. بترولي. بصوا جميل ما شاء الله. تمام. بكام قلنا؟ ده بيعمل 140 جنيه. 140. تمام. احنا النهارده هنقول لكم كل الاسعار. مفيش حاجه مش هتعرفوها. عندي حاجه ثانيه زي كده يا جماعه. دي طاق مفرش ترابيزه قطيفه مشكل. القطيفه بتاعتها مش ساده. القطيفه بتاعتها فيها شغل. الكنار بتاعها جوبيل وفيها رسمه في النص. يعني في ناس بتاخدها تحطها في السفره وتلفها على رسمه فيونكا رسمه طفايه حاجات كتير بتتلف على المفرش السفره. يعني في ناس السفره بتاعتها مودرن مش عايزه حاجه تغطي السفره كلها. تمام. فبتاخد المفارش السيمبل اللي بتحطها عليها. ده موجود منه الوان كتير. مفيش اوردان حطها. بصوا احنا شفنا لون. ده اول لون. احنا برضه الحاجات دي منها الوان ثانيه بس عشان نقدر نفرقه على حاجات كتير. عشان نقدر نفرج على موديلات كتير. بصوا نقدر نفرقه على موديلات كتير. بصوا الله تحفه. الوانه كلها شيك بصراحه حلوه قوي وخاماته تحفه. ده موديل. في موديل ثاني بقى هوريه لكم. في زيه كله حفر بس من غير القطع اللي في النص. الموديل ده فيه شغل في النص. الموديل ده ثاني من غير شغل في النص. عشان انت لو عايزه تسيبيه ساده او تكشكشيه انت بتحطي حاجه. ده نور ثاني. ده حاجه وده حاجه ثانيه. بصوا بقى ده كده حاجه وده شغل ثاني هنا. جميل قوي. انا بحب دول بصراحه. دول بقى من الشغل بتاعنا المعروف القديم. بس مطه مش بتروح. عايزين برضو نوريك حاجه زي كده. وشياكته بتزيد قوي. الكروشيه ده طبعا معروف وخامته جميله جدا. طبعا ده شغل يدوي. شياكته بتزيد كل ما بيقعد عندك بجد بيحلو اكتر.
الله ده زيه ولا مختلف؟ لا ده انا بس دي رسمه ثانيه يعني دي رسومات مختلفه دي رسمه ودي رسمه وهنا في رسومات كتير جدا شكل. غير كده حلو قوي ده يعني كام ده؟ ده بيعمل 135 جنيه 135 جميل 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 انا بحب الشغل ده على فكره جدا عندي يا جماعه حاجه زي كده جبير فيها شغل بارز ده جبير جبير فيها شغل بارز زي كده جميله ما شاء الله في اللون ده فاتح وده غامق هو مش فارق بينهم كتير بس الفرق درجتين بس هما درجتين بالظبط الفرق مش واضح بينهم الفرق بينهم مش كتير للي بتهتم بالتفاصيل وبالدرجات هتلاقي يعني تمام عند حاجه زي كده بقى دي يعني بصوا بقى اللي حابه فكره القطيفه احنا عندنا اشكال الساده والساده حفر والساده في شغل في النص زي كده في شغل ده شغل يدوي ده استروس من على الجناب برضو الجناب هنا فيها شغل ده ما يدور المفرش ما شاء الله تمام المفرش التولي اللي برضو عليه شغل وفي النص ما شاء الله تحفه تمام جميل قوي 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 قمر كده في نفسه حلو قوي لا موجود منه نسخ من 12 لون احنا عرض لكم بس ايه بنحاول نعرض لكم الالوان اللي موجوده بصوا الله بس اللون ده شيك قوي وكمان الاوف وايت بصراحه بيبقى شياكه جدا ما شاء الله طب احنا قلنا ده بكام ولا ما قلناش انا واحد القطيفه ده بيقول سعر ده النهارده بيعمل 125 جنيه 125 الاسعار جامده جدا يا جماعه انتوا الله وبصوا الجراي كمان ما كناش بنلاقي مفارش جراي على فكره حلو قوي والنبيتي طبعا ما شاء الله ملك الالوان الحمد لله اي درجه انت عايزاها موجوده احنا عندنا موف كمان عندنا ده موديل تاني ده موديل تاني تمام الالوان اللي انت عايزاها مش موجوده بتاعه تقابل الموديل اللي بعديه عندها حاجه تانية زي كده بصوا ده موديل تاني برده في القطيفه بس دي هنا متبطنه يعني دي مش تركيب تركيب بس خياطه مش لازم تمام والشجار بتاعها برده جديد جميله جميله ده حلو قوي الوان ورسومات بصوا النبيتي دي الوان بقيت الوانه ايه الله تحفه بصوا البيج طب الموف بقى ايوه انا عايز اشوف الموف بصوا الموف جميل ازاي حلو قوي يا جماعه والقطيفه بتاعتها برده مش لطيفه دي قطيفه تقيله دي حاجات دي شغل مستورد القطيفه الكوري القطيفه الكوري معروف ان هي مستورده تمام دي اللي هي فيها لمعه المفرش ده يا جماعه جميل جدا جميل جدا مقاسه ده في تاتش كده لونين مع بعض ده رقيق جدا تمام بصوا ده جميل قوي ده ده ايه سعره انا واحد ده احنا قلنا سعر القبل اصلا اللي هو ده 150 150 في ايدك ده بيعمل 110 110 110 الله ده جميل حلو قوي ما شاء الله تمام القطيفه في عندنا اسعار فيه وفي عندنا موديلات كتير فيه عندك اختيارات كتير جدا بصراحه في القطيفه بصوا ده قمر بقى ده سيمبل قوي قوي ده تحفه ده بصوا انتوا متخيلين عامل ازاي بجد ده تحفه جميل قوي ده في الوان لا هو بينزل لون واحد بس اوف وايت بس دي. جميل حلو قوي بكام ده بيعمل 135 135 ما شاء الله جدا ومقاسه حلو على فكره شغاله كويس جدا وشغلها كتير دي قطيفه كوري برده بص الشغل بتاعها عامل ازاي ومقاسها كبير مقاسها باين ما شاء الله حلو قوي ده برده في منه الوان ده البني الغامق ده مش اسود ده بني غامق وده على بيج او اوف وايت كده اوف وايت بصوا النبيتي برده فيه حلو قوي مع التطريز بتاعه او الشغل اللي فيه اي لون انت عايزاه موجود عندنا ان شاء الله اي لون ما شاء الله اي لون انت عايزاه موجود عندنا باذن الله ما شاء الله حلو قوي والسيلفر المكان هنا مخصص لمفارش السفره والنيش وفرش كسوه الانتري و سوري دواسات الحمام وفي ترابيزه والحاجات بقى الفرو اللي انت لازم تديني تفاصيل الحاجات الفرو دي عشان دي مكسره الدنيا على الفيس بصوا جميل جميل لون المسترد اصلا مش بنلاقيه كل دي يا جماعه مفارش حلو قوي احنا عايزين حاجات اكتر من كده من نفس الموديلات دي موجود منها اطقم التسريحه النهارده يا جماعه العرض ده عاملين عليه عرض عشان الحاج فؤاد موجود معانا ايوه منور يا حاج فؤاد احنا عايزينك كل مره معانا طالما هيعمل لنا عروض جامده يبقى كل مره لازم تبقى موجود النهارده ده يا جماعه بيتباع ب 165 جنيه تمام النهارده ولا هنقول 160 ولا 150 ولا 140 النهارده عشان خاطر الحاج فؤاد موجود معانا ايوه ده يا حاج فؤاد ده يعمل 130 جنيه 130 الله ينور عليك حلو قوي بصوا كله 30 جنيه بصوا بقى بصوا عامل ازاي مش الخفيف يا جماعه مش الخفيف انتوا متخيلينه عامل ازاي تحفه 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 والوانه جميله طبعا دي منه الوان كتير في منه الكشمير زي كده واحنا شفنا الاوف وايت والابيض كمان دلعت بصي دلعي شقتك الحاجات الفروي دي جامده جدا كل دي الوان على نفس السعر كل ده الوان على نفس السعر قوي شيك قوي ده بص برده في الوان ثانيه وفي برده الرنر منه البانر منه بتاع السفره بصوا دول بقيه الالوان بصوا التشكيله كامله هي بالالوان تحفه على نفس السعر بتاعنا 130 نيجي تشوف بقى الرنر ده الرنر بتاع السفره بصوا الله بصوا تحفه حلو جدا تمام برده الوان موجوده
ولون القطط السيامي ده اللي مش عارفه اسمه ايه جمالي نبيتي. والنبيسي فيه تاتش اسود الطرف كده بتاعه اسود. احنا النهارده بنحطهم اسعار والابيض النهارده بنبيع بسعر المصنع كافيه وبيج واسود. لا الوان مميزه. بس فين الكشمير؟ لا الكشمير في ده مش معروض. الكشمير موجود هتلاقي منه الاوفايت وهتلاقي منه البيج كل الالوان بتاعته موجود. تمام اي لون انت عايزاه موجود ما شاء الله حلو قوي. تمام ده بالنسبه للرنر اللي هو الفرو. عندي رنر ثاني زي كده الفرو بكامل رنر برده نفس السعر 130 والله حلو قوي. وفي منه برده التسريحه بس لما تخش على التسريحه تعرف ان احنا كنا عارضينه المره اللي فاتت اغلى كان الحاج فؤاد مش موجود. ما احنا عشان النهارده بقى الحاج فؤاد موجود معنا طبعا لازم نحط من الاسعار. تمام تسلم. في عندي حاجه ثانيه زي كده بص ده بقى انا بحبه قوي شيك قوي قوي ده كده قطيفه. تمام وده تطريز عليه ما شاء الله تحفه جميل. هنا طول يا جماعه طول بيبين اللي تحته انا ايدي باينه اهي. ده الوان كتير جدا ده كده اللون ده طبعا والنبيتي والنبيتي تمام وتحتيه الجملي ده اوفاي ولا ظهره لا النبيتي والاوفاي ده نبيتي هو طبعا ده طوله يا جماعه للبوفيه او السفره ده طوله 180 سنتي. تمام ده طوله 180 سنتي للبوفيه او للسفره في منه نبيتي اوفاي ومنتو وصوصي وكافي وطبعا في اشكال كتير جدا غير كده ومعانا الموف كمان حلو قوي. في الوان ثانيه مش معروضه. بكام بقى ده برده بنفس ده بيعمل 125 جنيه 125 حلو 125 تمام ما شاء الله. عندنا برده حاجه زي كده عشان في بنات بتحب الرنر المترس عندي برده حاجه زي كده. الله ده جميل ورقه ده رقه حلو قوي ده تمام. ده يا جماعه النهارده بيعمل 100 جنيه ده لوحده كده 100. عايز اقول لكم رقه جدا ده طوله فيه تطريز هاند ميد جميل. تمام عندي حاجه ثانيه زي كده في برضه رنر اورجانزا في سلك اورجانزا في سلك حلو قوي ماشي. بكام ده النهارده بيعمل 145 جنيه اسعار تحفه اسعار تحفه. ده البوفيه او الترابيزه السفره جميل جدا. تمام عندي حاجه زي كده جوبيه جوبير ده برده رنر. الرنر ده بيعمل النهارده 100 جنيه ده 100 ده 100 جنيه ده تحفه. ده بقى ممكن تجيبي رنر تجيبي مع مفرش ترابيزه مربع مع الجزء بتاع اللي هو ترابيزه كبيره اسمها ايه تسريحه واتنين كوموزينو طبعا انت بتوزعيهم بمعرفتك تحفه. وده شبه اللي عجبني. عندي يا جماعه حاجات انا برده زي كده وانا عجبني ايه ولا انا عجبني كتير قوي مش هيعرف يا باشا انت ذوق جميل والله يخليك تسلم. بص ده حلو قوي ده الرنر بتاعه ملوش يا جماعه ما شاء الله تحفه. بص الحرف جوبير هنا وهنا رسومات منها فيها كده جميله جدا. ده النهارده برده عشان خاطر الحاج فؤاد طالع معانا ده النهارده بيعمل 100 جنيه ده النهارده ب 100 جنيه عشان خاطر الحاج فؤاد. تسلم يا حاج فؤاد احنا نفس الحاجه بتطلع ما شاء الله. ايوه انا عايزاه كل مره موجود لو هنعمل كده كل مره اوكي. تمام ده برده اللون الثاني بتاعه حلو قوي. بص ده الاوف وايت الحرف بتاعه اوف وايت برده. تمام ما شاء الله. احنا قلنا سعره ده بيعمل 100 100 جميل عشان خاطر الحاج فؤاد طلع معانا عشان خاطر الحاج فؤاد. ايوه بص يا جماعه احنا معانا النهارده عرض ده ايه بقى؟ ده عجبكم معانا النهارده عرض طقم 16 قطعه 16 قطعه طقم 16 قطعه معايا ترابيزه ده تمام. بيشمل كل حاجه المفروض صح؟ ده يشمل كل حاجه تمام مش كل حاجه شكل حاجه زي كده تسريحه بص ترابيزه وده التسريحه واثنين كومودينو واثنين كومودينو تمام ومعايا 12 منديل و12 منديل للنيش حلو قوي 12 منديل الطقم ده النهارده عاملين عليه عرض بيعمل 190 جنيه 190 190 حلو جنيه بدل 250 جنيه بسم الله ما شاء الله حلو جدا محدودة. ده في تشكيله فيه في هو لون واحد لون واحد حاليا موجود منه لون واحد تمام. كان موجود منه ثلاث الوان الوايت والبيج والرصاصي تمام. في عندي حاجه ثانيه زي كده اسعار ثانيه بقى في ده كده احنا عاملين عليه عرض ده برده ده موديل تاني الموديل ده بيعمل 250 جنيه تفاصيل ده كده 250 اسعار مش بعيده برده حلوه طبعا عندي كل برده كل الاذواق عندي برده تشكيله كبيره جدا برده زي ما انت عايزه حلو قوي اللي فيه تاتش كل كشمير أشكال. ده كل دي اشكال شيك جدا وفي طبعا موديلات كتير طبعا عشان المكان في موديلات كتير اللي هيجي كل دي موديلات موجوده تمام ما شاء الله حلو قوي عند الطقم 16 النهارده عامل عليه عرض بيعمل 190 جنيه اللي احنا شفناه اول واحد بدل 250 جنيه حلو قوي ما شاء الله تمام. في خدادية زي كده دي بصوا اهي ايوه انا كنت عايزه الهزه دي عشان تبين كثافة الفرو بتاعها وطول الشعراية تحفة حلو قوي زي المفرش بالظبط يعني لو حبيت تعمليهم طقم اوكي ده الكيس يا جماعة في اتنين خدادية الكيس في اتنين خدادية اتنين خدادية بيعملوا 130 جنيه حلو قوي حلوة حلو يعني الاتنين لازم يكونوا نفس اللون يا محمود هو الكيس في اتنين لون واحد انت بقى عايزة واحدة عايزة اتنين خد اللي انت عايزاه يعني ممكن نحط الكيس خدديتين مفيش مشكله عايز تاخد الوان خد الوان اللي انت عايزاه براحتنا يعني براحتك هو حاليا الموجود اللون ده وفي منه الكافيه والكافيه كمان طبعا تمام في الوان كتير بس حاليا هي مش موجوده بس كل الالوان موجوده ان شاء الله تمام حلو قوي نفس الالوان بتاعت المربع هي هتبقى نفس الالوان بتاعت المربع اللي هي دي نفس الوان الخدديات حابه تعملي ميكسات الوان برده براحتك خالص. طيب هنكمل على ايه بقى يا محمود عندي مثلا طقم زي الاربع طقم بس الطقم ده انا عجبني قوي قوي بشاور عليك فيه بصراحه عجبني بصوا تحفه حلوه قوي
مقاسه كبير يا جماعه، ده فيه عرايس بتاخد في نص السفره كده يتحط. ايوه مع السفر الجديده اللي نازله الحاجات دي بتبقى شيك قوي. هتلاقي ده كده عرض السفره عندك تبقى الثلاث. بصوا ده كده طقم مجمع بس تحفه. الله بصوا ده برضو في عرايس يا جماعه بتاخد ده سفره ده سفره وده ايوه ما ده اللي انا بقول عليه بقى. وبتاخد دولت للبوفيه ودول للبوفيه او للترابيزات الكورنر الصغيره. مفيش مشكله يعني دي بيبقى شكلها شيك جدا بتبقى تحفه تحفه بجد يعني تحفه. ايوه ده جميل قوي. طب قول لي بقى تفاصيله. ده طب مفرش مربع متر وربع في متر وربع. القطعه اللي هي ده دي 45 في متر 45 في متر 45 في متر. دولت القطعتين دولت 40 في 35. حلو قوي ان انت بتقول المقاسات دي حاجه كويسه جدا. 45 تمام. والكبير المربع قد ايه؟ متر في متر متر وربع في متر وربع متر وربع في متر وربع تمام. بص بقى المنت بتاعه ما شاء الله اللهم بارك تحفه حلو قوي اللهم بارك. تمام. بصوا مع الالوان الجديده ده جميل قوي. الله. طيب ده كده قلنا اربع قطع اربع قطع ده يا جماعه النهارده بيعمل 220 جنيه 220 الله جنيه. حلو قوي. الاربع قطع النهارده بسعر قطعه واحده. جميل بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى موجود منه من اول هنا صح من اول البيج ده من اول الذهبي والبيج او الاوف وايت. الجنزاري بتاعه جميل جدا والسيلفر الفاتح وفي السيلفر الغامق والجنزاري درجه جنزاري ثانيه والاسود الله والكشمير والنبيتي والكحلي. في الوان كتير جدا اسف عايز اقول لكم حلوه. تعالوا اجيبها لكم كده انا اتمنى ان هو يكون باين بصراحه. بسم الله ما شاء الله جميل جدا. تمام نكمل الشغل بتاعنا. معانا النهارده برده طقم حمام زي كده ووتر بروف. ده ووتر بروف طقم الحمام ده ضد المي. بص الظهر بتاعه الظهر بتاعه هو بص حاجه زي كده الله ما بيشربش مي. ده جميل قوي ده تمام. حلو جدا ده عملي قوي. ده في اشكال منه مش كده؟ في اشكال جدا كتير والوان كتير ورسومات كتير. في ده لون في ده كده لون اهو ده لون تاني تمام وده تمام وبرده ده حلو قوي ده جميل قوي ده. طبعا ده يا جماعه برده عشان اقول مكوناته ده اربع قطع. دي على الحوض ودي على القعده ودي على السيفون ودي مشاكل اللي حاطه في النص يعني بس احنا بس قربنا من دي اهو. بصوا دي طريقه الفرش بتاعته تمام حلو تمام. طبعا موجود منه رسومات كتير واشكال كتير. بصوا في القطعه بتاعت الفراشه دي شكلها جميل قوي. بص الفراشه دي تحفه. ده في الوان يعني في درجات من الكفيف الوان مختلفه اشكال مختلفه. ده عامل زي الرمل كده ده حلو قوي. والنجوم لا والله بجد اشكال في منتهى الشياكه. كام بقى الطقم من ده؟ الطقم ده بيعمل 90 جنيه 90 حلو قوي قوي قوي. يعني التايلت اللي بيبقى دايما مبلول ده ممكن ينفع فيه مش هيضايق. ده دايما هو لابس طقم ميه وظهر بتاعه جدا. ده جميل ده حلو قوي ما شاء الله. طبعا في الوان كتير وفي رسومات كتير جدا. تمام تمام. ده الفلامينجو اللي انا عجبني يا جماعه. انا شفت الناحيه الثانيه اهي ده الفلامينجو تمام ما شاء الله جميل جدا. برضه زي كده ده طقم بيتفرش على الكراسي الانتري. طقم بيتفرش على الانتري كنبتين وكرسيين. كنبه كبيره كنبتين وكرسيين. كنبه كبيره 2 متر وربع وكنبه 170 وكرسيين متر في متر. كرسيين متر في متر. بصوا دي زي بيضات يعني قصدك بيضات انتري. تمام. بصوا دي بيكا. دي بيكا. دي الخامه بتاعتها قطن على الحتتين. بيكا ناعمه تمام. خفيفه شويه. 10 قطع. 10 قطع كرسيين وست مناديل. كنبتين وكرسيين وست مناديل تمام. ادي الكرسيين وادي الكنبه الاثنين. الكنبه الصغيره. الكنبه الصغيره تمام حلو قوي. ودي الكنبه الثلاثه ما تفتش الثالثه بقى. ما احنا برده نفرتها عشان ايه ان برده نوري الزبون كل حاجه. تمام ماشي براحتك. بصوا كده جميل قوي ما شاء الله حلوه الحاجات دي خفيفه كده. ده في منه الوان يا محمود؟ ده هو الطقم ده معمول عرض عشان لون واحد. عشان لون واحد. موجود منه لون واحد بس. تمام ده بكام بقى؟ الطقم ده بيعمل 100 جنيه. 100 ما شاء الله جميل. معاه كمان استنى معاه المناديل بتاعت الدور. ست مناديل. ست مناديل من دول انا عايزه اقول لكم حلوه جدا ما شاء الله. طيب ايه تاني معانا؟ تمام هما كده 10 قطع دولت 3 و3 دول 6 دول 6 3 وكنبه كبيره وكنبه صغيره وكرسيين. وكنبه كبيره وكنبه صغيره وكرسيين يبقوا 10 ست مناديل وست مناديل حلو قوي. ده كده حاجه فوائد بيعمل 100 جنيه تمام. ده بقى شكل تاني. ده شكل تاني بخامه تانيه بخامه تانيه بألوان تانيه. ده برده 10 قطع ده جميل قوي. كنبتين وكرسيين وست مناديل شبه ايكيا حاجات ايكيا كده. تمام. الطقم ده يا جماعه النهارده معانا بيعمل 10 قطع برده 10 قطع برده كنبتين وكرسيين وست مناديل. الطقم ده النهارده بيعمل 130 جنيه 130 جنيه 130 جنيه. ده لون بصوا ده كده لون في النبيتي
الاوف وايت والاوف وايت في الكشمير كشمير كمان الله والزيتي تحفه حلو قوي و130 130 جنيه ما شاء الله تحفه حلو قوي ده ايه ده زيه ده برضو انتري بس دي خامه تانية جدا الخامه دي بنعمل منها الكوفرتات والسوفت والحاجات دي الخامه دي جميله جدا وتقيله جدا تحفه ده برضو موجود منه الوان كتير هو جميل قوي ده حلو الطقم ده بيعمل 150 جنيه 150 افرض لي قطعه واحده منه كده قطعه واحده ما تفرضوش كله هو ما شاء الله تطبيقته مستفه يعني يا باشا اللي انت عايزه احنا الله يخليك بصوا بقى ما شاء الله اهو انا عايزه تقيله وحلوه ايوه خلينا كده بسم الله ما شاء الله انا عايزه اقول لكم بجد خطير العرض بتاعها يا جماعه العرض ده قيسي على كده بقى كرسيين وكنبه ثانيه من دي الكنبه الكبيره العرض ايه العرض بتاعها عرض متر مفيش اي انتريف في مصر عرض متر تمام بتاعها 2 متر 25 عشان طبعا في ناس بتقول لك ده مقاسه صغير ما شاء الله بصوا التضليعه اللي فيها الكنبه ديت بتخش في الجناب عشان ما تتزحلقش بالظبط دي مقاسها كبير دي مقاسها 2 متر 25 تمام ده الوانه ايه بقى ده في منه اللي هو الاوف وايت في جراي الاوف وايت في الخط بتاعه جراي وفي منه البيج وده كده بيز وفي منه كشمير كشمير حلو قوي وفي منه الاوف وايت الساده ده تحفه الاوف وايت اوف وايت ده في منه اربع الوان بكام بقى ده بيعمل 150 جنيه 150 صح قوي عندي حاجه برده النهارده برده مجهزها لكم دي حاجه جميله جدا برده اهي الخامه دي يا جماعه يعني افهم من كده ان احنا ممكن نعمل بالشغل ده حاجات صيفي كسوه صيفي وكسوه شتوي طبعا وباسعار قريبه طبعًا جدا ما شاء الله بص ده شتوي شتوي حلو قوي جميله جدا عامل زي الفرو شويه هو فرو فعلا جميل قوي ما شاء الله حلو جدا ده بصوا جميل حلو قوي ده يا محمود طب تفاصيله ايه 10 قطع كل ده 10 قطع كل ده هوريكم الانتريه كان 2 كرسيين والست مناديل تمام في منه حاجات للركنه في الركنه هوريها لك دلوقتي تمام ماشي ده الوانه بقى منه الكشمير ده كده الكشمير وفي الكوفي برسومات يا جماعه يعني دي رسمه ودي رسمه كل لون بينزل برسمه تمام دي رسمه ثانيه باللون ده في اللون ده هم اربع الوان اربع الوان تمام حلو قوي بكام بقى ده بيعمل 200 جنيه 200 ده بيعمل 200 جنيه تحفه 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 شياكه قوي والوانه كلها احلى من يا جماعه احنا مش عايزين ننسى برده عشان الحاج فؤاد موجود معانا النهارده الحاج فؤاد منور معانا اهو ما تمشيش من هنا خليك هنا النهارده منور يا حاج فؤاد الله يخليك يبارك لك يا رب تسلم ويبارك لك يا رب عندي برده يا جماعه معلش انا نسيت اوريكم حاجه زي كده الجبير المتر في متر شايفاه وساكته على فكره ما كنتش همشي من غير ما نجيب سعره السعر ده النهارده بيعمل 55 جنيه ده 55 ده طبقتين ده طبقتين جبلان جبلان احنا عارفين سعره على فكره ده جبلان معانا فاكره احنا صورناه قبل كده كان اغلى هم عاملين عليه عروض عشان الجمعه البيضاء احنا النهارده عشان الحاج فؤاد وعلشان الجمعه البيضاء مبهدلين الدنيا عروض مش انا وعدتكم لا خلينا في الجمعه البيضاء طول الشهر ده احنا هنهيص عروض الشهر ده ان شاء الله ما شاء الله ده برده في منه الوان ده كده الكشمير والجري والجنزاري والكافي والنبيتي طبعا تحفه النبيتي والايه والاوفايل والاوفايل تمام تمام ده كسوه برده ده طعم انتري جبلان تمام الله ده قمر ده حلو قوي ده تحفه ده عامل زي الصالونات بتاعتنا حلو استنى امسك الخامه بقى ده الخامه بتاعتنا الله اكبر لا ده تحفه ده تحفه والسعر برده عيبه تحفه برده بيعمل 150 الله اكبر تحفه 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 بصوا ده برده كنبه كبيره وكنبه صغيره واربع كراسي وست مناسيب ده الوانه ايه ده في منه اللون ده وفي الكشمير الكشمير وفي النبيتي والنبيتي وفي البني عايزه اقول لك تحفه الوانه شياكه والموديل نفسه بصراحه حكايه وده رسمه وده رسمه وده رسمه كل حاجه رسمه انا عايزه اقول لك دي جميله قوي وبرده دي لا الله الكشمير تحفه تمام يعني انا كشيماء انا عايزه اجيب كل حاجه من حلاوتها بصراحه الله اكبر يعني ربنا يحسن ذوقهم يا رب ويبارك لكم فيهم اللهم امين تمام ايه تاني عندي حاجه تاني بديلي تاني زي كده ده الموديل ده اعلى شويه ده كله يعني داخل فيه ده داخل فيه الحته دي قطيفه دي ناعمه قوي قطيفه وقطيفه تقيله على فكره يعني هي تمسك في الانتريه ده موديل تاني وده كله كده ده اسمه ايه بقى ده جوبلين ده برده جبلان ها كله جبلان ده مش داخل فيه قطيفه ده كله جبلان ده كله جبلان تمام ده حلو قوي برده ما شاء الله تمام ده بيعمل 180 جنيه 180 180 عايز اقول لكم الاسعار قريبه قوي وحلوه قوي قوي وعندنا الوان كتير يعني انت عامل لنا عروض النهارده وجايب لنا الوان مش عامل لنا عروض على شغل خلصان ده في منه جري الجري الغامق اهو النبيتي والنبيتي في كشمير والكشمير في بني والبني وفي البيج كمان في البيج بتاعه كمان ما شاء الله ده الوان كتير وكل وبرده في الوان ثانيه موجوده منه برده بس ده كله شكل واحد بقى صح كله شكل واحد لا في ورده بتختلف في الورده دي الورده دي تمام تمام ما شاء الله حلو قوي اشكال كتير زي ما احنا شايفين انا عايزه اقول لكم بجد النهارده الفيديو عاجبني جدا جاي على هوايه يعني سالتني بره على الركنه سالتك على الركنه دي الركنه معانا النهارده
الله. بصي القمر، بصي القمر، جميله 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 جميله، تحفه بشياكه جدا. دول يا جماعه ثلاث كنبات، الثلاث كنبات مقاس واحد، ثلاث كنبات معاهم مناديل، ثلاث معاهم تسع مناديل، تسع مناديل الله. ثلاث كنبات مقاس واحد. بصوا الخامه نفسها عامله ازاي، وناعمه زي القطيفه كده، تحفه حلوه قوي. والطرف هنا بصوا تمام ما شاء الله جميله. دي برده موجود منها الوان، ادي لون، ده لون برسمه، ده كده الاوف وايت، ده كده، وده اوف وايت برسمه ثانيه، اوف وايت برسمه ثانيه تمام. وده قفيل، بصوا القفيل رسمه ثانيه خالص اهي، كشمير وكشمير جمبري، الله الجمبري تحفه، موف الله، والموف خطير رصاصي الله. يطلع الوان ثانيه يا جماعه، يطلع الوان تاني، احنا نبيتي. مش عارفه ايه الالوان دي كلها ما شاء الله. بصي كمان تحفه، لا حلوه قوي كده رضا، كل دي الوان. السعر ده النهارده يا جماعه بيعمل 160 جنيه 160 160 جنيه ما شاء الله، تحفه تمام. تحفه تحفه تمام. مش عايزين ننسى برضو ندعم الحاج فؤاد عشان انا ببص له النهارده كلها. الله يخليك، تسلم يا حاج، تسلم الله يكرمك. عندنا برضو الخامه ديت اللي هي برضو زي اللي في الانتريه، الخامه دي برضو دي بتاعت الركنه، دي برضو للركنه، دي اللي قلنا عليها زي تشبه كوفرتات، كوفرتات. بصوا الخامه اللي عجبتنا برضو خامة جبلان تمام. بصوا بصوا الوش والظهر بتاعها ممتازه، حلو قوي. دي بقى العرض يا جماعه والطول، اهم حاجه عندنا العرض والمقاس. اه يعني انا مش ببيع بس اللي هي بيضات، انا ببيع مقاس وببيع خامة طبعا، ما ببيعش سعر. لا انا جايباكم على فكره مكان كل الشغل اللي فيه لوكس بالشعبي، واسعاره كلها قريبه. ده يعني موجود منه في ثلاث الحاجات دي دول. الله ده تحفه، ده الحاجات دي في اماكن ثانيه هتلاقوها باسعار غير كده خالص خالص. احنا هنا اصلا بنبيع جمله، والتجار الجمله اللي عايزين يجوا، احنا تجار الجمله بنفس الاسعار ولا ليهم اسعار ثانيه؟ لا لا احنا النهارده بنبيع بسعر المصنع، بسعر المصنع، سعر النهارده مصنع، سعر النهارده مصنع ماشي، عشان الجمعه البيضاء يا جماعه وعشان الحاج فؤاد تمام. بصوا الله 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 تحفه، انا عايزه اقول لكم تحفه، ده جميل قوي ما شاء الله تمام. ده ثلاث كنبات وتسع مناديل، تسع مناديل تمام. ده النهارده بيعمل 200 جنيه 200 200 جنيه احنا النهارده يا جماعه والله بنحطم اسعار. بص مش عايز اقول لكم ده حقيقي ما شاء الله، اللهم بارك. الشغل جميل وكل قطعه احلى من الثانيه، وزي ما انتم شايفين كده الوان واختيارات كتير جدا. ايه تاني؟ عندك حاجه تاني بتعمل ايه؟ ايه ده؟ ده ايه؟ بص ده جميلة، ده ايه دي بقى؟ برضو للانتريهات كنبة عربي، اه جميلة، دي للركنة، دي بتبقى بالكنبة فردان تمام. عايزة واحدة بقى، عايزة اثنين، عايزة ثلاثة، زي ما انت عايزة تاخد خد تمام. جميلة الله اكبر، دي الوان اهي دي كده، دي كم قطعة؟ دي قطعة واحدة، الكيس فيه قطعة واحدة زي ما انت عايز بقى. في ناس بتحب تشكل الوان تمام، مش لون واحد، دي الوان كلها موجودة هنا. بصوا احنا في زيتي اهو، وده مش الكشمير، ده الدرجة الواضحة بتاعته تمام. والموف ده كشمير اوكي، وده على جولد تحفة بكام؟ دي النهاردة بتعمل 45 جنيه 45 45 جنيه بدل 65 جنيه، اه ما شاء الله. دي كانت بتعمل 65، النهاردة بتعمل 45 جنيه 45 ما شاء الله، الله اكبر، جميلة جدا. لا ما فرش الثلاث قطع، دي الطقم التسريحة بالاثنين كومودينو، التسريحة بالاثنين كومودينو تمام. عندنا برضه ده بيبدا معانا من اول 25 جنيه، بيبدا من اول 25 جنيه اللي هو فتافيت السكر. لا ده اللي هو الدوائر، فتافيت السكر بيعمل معانا 40 جنيه، فتافيت السكر بيعمل 40 تمام. ده 25 جنيه، ده برضه موجود منه خمس ست الوان احنا شفناها في اول الفيديو تمام. الالوان بتتكرر معانا في كل الموديلات تمام. في ايه زي كده يا جماعه معمول على عرض النهارده، بتتحط في ماسوره لوحدها طبعا، دي معروفه، دي وهبتها 15 جنيه، دي وهبتها 15 اللهم بارك تحفه. عندي حاجه زي كده، ده برده ثلاث قطع، ده بيعمل 40 جنيه، ده بيعمل 40، والالوان بتاعته زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله تمام. جميل ده حلو قوي، في حاجه ثانيه زي كده بيعمل 60 جنيه، ده شفنا منه المربع بتاعه ده كده ب 60 تمام، ودي اشكال من ابو 60 تمام ما شاء الله. في حاجه ثانيه زي كده ب 85، بص ده كده 85 تمام، كده 85 كل اللي هو بيمشي بايده ده 85، ده كده 55، ده كده 55، ده اللي هو القطيفه الالوان بتاعته كامله برده زي ما شفنا في المربع تمام. ده برده عامل 85 جنيه، ده كده برده عامل 85 حلو قوي ان شاء الله تمام. بصوا ده جميل ده تمام، ده كده بيبدا من اول 100 جنيه تمام، الحاجات دي كده بتبدا من اول 100 ما شاء الله. الاشكال حلوه، ده شغل الجبير بقى بالالوان والاسود اهو معانا اللي عايزين مفارش سودا ما شاء الله تمام. اه جميل ما شاء الله، كل ده كده جبير، ده كله كده في عرض ال 100 جنيه، في عرض ال 100 طيب القطيفه كده العرض ال 125 125 تمام. اه
الله الجري تحفه. وفايت طبعا خطير. كشمير الوانه كلها تحفه ما شاء الله. كلها يا شيخ. ده سيرما صح؟ ايه ده شغل سيرما ومبطن ستان. اه سيرما ومبطن ستان. تمام. ده بيعمل 125 جنيه. 125 ده برضو ما شاء الله جميل قوي. نرجع تاني لشغل الجبير بتاعنا. اشكال كتير برضو فيه. شغل بارز. اه ده اللي فيه شغل بارز. اه تمام. ده اللي هو بيعمل 135. 135 تمام. برضو الوان كتير، درجات للكافيهات كتير جدا. عندنا الجنزيري وعندنا الكشمير. ده اللي هو الخامة اللي هي جلد التمن اللي احنا قلنا عليه. اه اللي احنا قلنا فيها لمعة فتلتها مش بتلمع. أوه. هو نفسه فيه ضي كده. تمام. في حاجات تانية زي كده. دي بتعمل 120 جنيه. بصوا في منها الذهبي. جميل. وفي منها الموف. تمام. حلو قوي. ده 150 جنيه. ده 150 اللي هو فيه الورد. ده اللي هو القطيفة اللي فيه شغل بارز. ده كله يا جماعة عرض اللي هو الثلاث قطع تسريحة بال 2 كم جنيه. تمام. تمام. دي الوانها اهي. ما شاء الله خطير. عند حاجه ثانيه زي كده اللي هو القطيفه اللي هو المطرز. تمام ما شاء الله. تمام. ده اللي هو بيعمل 160 جنيه. تمام حلو قوي ما شاء الله. سعرهم حلو والخامات انا عايز اقول لكم بجد جامده جدا. حاجه ثانيه زي كده الشغل. أوه. ده يا جماعه اسمه شغل مشحم. شغل مشحم. اه ده ناعم زي القطيفه كده برده. تمام تمام. بس هو موف في الوان جامده جدا. تمام. والجري ودرجات للكافيه واوف وايت وبيج ما شاء الله حلو قوي. تمام. حاجه تانية زي كده ده برده قطيفه. أوه. اللي هو الثمار بتاعه مقصب زي كده. تمام تمام. في حاجه زي كده حاجه زي كده بكام؟ ده بيعمل 145. 145 حلو قوي. ده 125 و 125 ده برده الالوان بتاعته زي ما احنا بنشوفها كده. جميل. ده كمان بيعمل 100 جنيه. ده 100 ده جميل قوي برده. اه يا محمود برضه عند حاجه تانية زي كده. ده جبير. برضه الوان. بس ده عجبني. ده فيه كذا حاجه. ده حلو قوي. 135. 135 تمام. بس السيلفر ده جميل. ده حاجه تانية. ده الموديل ده بيعمل 175 جنيه. 175 هو جميل بصراحه. في منه الاوف وايت اهو. تمام ان شاء الله. ده موديل تاني يا جماعه قطيفه الكنار بتاعه. اه حاجه زي كده. خلاص كنا عايزين حاجه تانية زي كده. ده ايه خامته ايه؟ دي خامس اسمها جاكور. الجاكور الكنار بتاعها احنا مسمينها جاكور مفرغ. اه تمام تمام. جاكور مفرغ. اه تمام. طبعا لو عايزه حاجه الحق اعملي سكرين شوت كده وعلمي على الحاجه اللي انت عايزاها وابعتي لهم الارقام طول ما الفيديو شغال اسفل الشاشه للتواصل مع قصر المفروشات. ده موديل تركي. موديل اباليك ده مدروس وفي النص شغل قطيفه. اه جميل ما شاء الله. تمام حاجه ثانيه زي كده. محمود ده كده معروض منه لون واحد. لو انا عايزه منه لون ثاني بينزل لون واحد يعني اللي موجود على الستاند دي الالوان بتاعته. أوه. تمام حاجه ثانيه زي كده. بصوا دي جميله قوي برده الطقم ده. تمام. ده زيه برده شكل ثاني حلو قوي. ده حاجه وده حاجه ثانيه. اه في عندي حاجه زي كده برده مطرزه ثلاث قطع بتعمل 100. شفنا منه الرانر برده كان ب 100. حلو قوي. ده بيعمل 100 جنيه برده ما شاء الله. تمام تمام. عندنا بقى الفرو اللي هو زي كده. بص بقى الفرو اللي فوق ده هنشوفه هو ساكت مكانه كده. لا طبعا ازاي ما يصحش يعني. هننزله هنشوفه. ننزل ايه؟ ننزل ايه؟ هات الرمادي. هات الرمادي. ما نزلناش حاجه رمادي النهارده. يعني احنا شفنا منه الكشمير وشفنا الاوف وايت والكافيه طبعا موجود قدامنا وفي درجه روز. فتعالى بقى نشوف الكافيه ده حلو قوي. اسمه ايه الجري؟ بصوا ما شاء الله جميل. ادي عامله زي الفراشه كده. جميله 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 حلو قوي الطقم ده يا جماعه. النهارده زي ما قلنا في اول فيديو دي سعرها 130 جنيه. 130 اي حاجه فرو عندنا كده 130. ثلاث قطع قطعه واحده مربعه براحتنا. اي حاجه فرو النهارده بتعمل 100. حلو قوي. هي بس الخداديات الاثنين مع بعض ب 90. الاثنين مع بعض بيعملوا 130. الاثنين مع بعض 130. الاثنين مع بعض بيعملوا 130 جنيه. تمام. عايزه تاخد واحده ما عنديش مشكله. عايزه تاخد اثنين برده ما عنديش يعني ممكن مشكلة. اخد واحده ما عنديش اي مشكله. تمام حلو. دلوقتي يا جماعه نوريكم بقى تشكيله مفارش السفره. هنحاول ان احنا نعرض لكم بعض المفارش اللي موجوده عندنا. تمام. قبل ما امشي ده كده اللون الجراي في منه لون الكشمير وال اسمه ايه والجملي والاوف وايت. ايوه الذهبي والاوف وايت والروز والكافيه. السفره بقى بص السفره. محمود بيقول لي احنا عندنا مفارش سفره تحفه باسعار مميزه جدا. بصوا بسم الله ما شاء الله. ده مقاسه حلو قوي. بص يا جماعه ده مقاسه 2 متر و10. اه 2 متر و10 في 145. 145. 2 متر 2 متر و10 طول. العرض بتاعه 145. حلو. العرض ده النهارده المفرش ده النهارده بيعمل 100 جنيه. ده 100 جنيه؟ ده 100 جنيه. اه جميل جدا. في منه الكشمير. في منه الوان بقى. في منه الالوان زي الحاجات الصغيره. وفي منه الاوف وايت. وفي الاوف وايت. وفي منه القفيل. القفيل. يعني احنا يا جماعه ممكن نعمل طقم. عندنا سفره وعندنا ترابيزه وعندنا تسريحه وعندنا نيش شكله شكل واحد.
السفره بتعمل 100 جنيه الترابيزه 25 التسريحه 25 النيش بتاعها بيعمل 50 جنيه ما شاء الله كل شكل عزيز. واحد ورسمه واحده عشان في عرايس بتحب كل حاجه عندها شكل واحد ولون واحد النهارده برده زي ما قلنا احنا النهارده بنحطها باسعار الحاجات دي ملهاش بطانه هي لوحدها لا ملهاش بطانه تمام عشان الحاجات دي في عرايس بتحب التشكيشه بتعمل اشكال على السفره اه تمام عندك حاجه ثانيه زي كده برده مقاس كبير اه حلو قوي ما شاء الله تمام تمام دي موجود منها رسومات كتير والوان كتير واشكال كتير اه ده لون ده كده لون الاوف وايت كله ده لون تاني وفي الاوف وايت في الجولد في اوف وايت بقى في منه رسومات كتير يعني دي اوف وايت رسمه دي اوف وايت رسمه ثانيه تمام في رسمه ثالثه تمام كتير جدا المنتج ده النهارده يا جماعه بيعمل معانا 135 جنيه 135 ما شاء الله تحفه النهارده بيعمل 135 جنيه تمام تمام ما شاء الله اه عندنا برده حاجه ثانيه زي كده السكر ده جميل قوي على فكره فتافيت السكر ده طري جدا وبيبقى شيك قوي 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 في الفرش ما شاء الله تحفه عايزه اقول لكم حلو قوي انا عاجبني المقاس برده يا جماعه انا مقاسه الصغير طري جدا يعني بص برده الخامه بتاعته اهي اه الخامه بتاعته جميله جدا وجامده جدا اه اه تمام تمام اه تمام يا جماعه اه وفي شغل ستراس كده في النص هنا اهو جميل قوي المفرش ده حلو برضو مقاسه معقول جدا اه مقاسه برده لست كراسي ممكن يفرش 8 كراسي بس مش عيب نازل من على الجنين اه عيب يبقى يدوب على السفره اه تمام في منه جرين في منه اهو الجري في كشمير وفي الاوف وايت في الكشمير وفي الذهبي وفي الذهبي وفي الاوف وايت في الكافيه الاوف وايت في الكافيه تمام وفي عندنا الاوف وايت وفي الاوف وايت كله واحنا شفنا الجري حلو قوي بكام بقى ده تمام ده بيعمل 150 جنيه 150 ما شاء الله تحفه 150 جنيه اه ما شاء الله جميل عندي برده حاجه ثانيه زي كده يعني احنا عايزين نقول ان احنا العروسه ممكن تفرح باقل الاسعار كل حاجه موجوده عندنا ما شاء الله بص حاجه زي كل دي عروض يا جماعه للجمعه البيضاء احنا الشهر ده شهر جبار هنجيب لكم عروض من كل حته ما فارش انتريهات بصوا هنتشقلب الشهر ده كده هنجيب عروض جامده جدا عايزه اقول لك مقاسه تحفه ده مقاس 2 متر 45 العرض بتاعه 155 سم كبير جدا ما شاء يعني الله يعني ده 8 كراسي السفره 8 كراسي السفره 10 كراسي يجيبها برده اه تمام ده سعره النهارده بيعمل 185 جنيه 185 الله اكبر حلو قوي 185 جنيه برده في منه الوان في منه اللون ده وفي منه الاوف وايت طيب في منه الاوف وايت في الجولد وفي منه كل اوف وايت الاوف وايت ده تحفه تمام ما شاء الله تمام عندي حاجه ثانيه برده كده وده كمان وده اهو عرض لكم حته زي كده بصوا ما شاء الله ده تحفه الله الله اكبر ده كبير جدا ده مقاسه غير العرض بتاعه ده هو الطول بتاعه 2 متر 45 العرض بتاعه 160 سم 160 عرض وطول الطول 2 متر 45 حلو قوي ما شاء الله ده كبير اه وكل الاشكال اللي احنا شفناها دي موجوده طب بكام بقى ده بيعمل 210 210 تمام اه في برده رسومات كتير واشكال كتير تمام عايزين بقى نشوف الحاجات الحلوه اللي فوق دي برده معانا الحاجات اللي هي القطيفه عندنا حاجه زي كده يا جماعه ده مفرش سفره ده سفره برده اه تمام ده شغل بارز ده النهارده بيعمل 275 جنيه 275 تمام ما شاء الله حاجه زي كده كبير بص ده كده انا ايه اهو تمام ده كده كبير ده النهارده بيعمل 300 جنيه ده كده 300 تمام اه سامحوني على الصوت احنا في الشارع وفي مراوح فوقي مش عارفين نفسنا بص يا جماعه في عندي حاجه ثانيه زي كده اني المس في ايدك ده اه ده وردات صغننه فيها ورده في شغل استرس على طول يعني بص الاسترس بتاعه كان من الاول النص ده على كل المفرش اه ده 250 جنيه ده 250 ده سعره حلو وهو جميل عندي حاجه ثانيه زي كده اه ده شفنا برده منه مفارش صغيره ده شفنا منه مفارش صغيره المفرش ده بيعمل 210 210 حلو ده 210 اه عندي حاجه زي كده سفره برده دي قطيفه اه فيها شغل في النص كمان في النص زي كده تمام دي بتعمل 350 جنيه 350 ما شاء الله عايز اقول لكم تحفه وده شفنا منه برده حاجات صغيره ده بيعمل 210 زي اللي احنا فردناه من شويه وشفناه 210 اه في حاجه زي كده 275 جنيه ما شاء الله تمام عندي حاجه زي كده برده دي سعرها تحفه خامتها جميله جدا دي بتعمل 250 جنيه 250 دي موجود منها ثلاث الوان حلو قوي اه موجود كافيه وفي وايت وجري ثلاث الوان موجودين انا عايزه اقول لكم كل الشغل اللي احنا شايفينه ده في منه المفارش الصغيره والحاجات اللي في الوش دي كمان اه عايزه الجوبلان ده بصوا الجوبلان ده بقى ده تحفه وبرده في منه الوان جامده جدا احمد
جوبلين، مفرش سفرة جوبلين. ده نفس الرسمة دي ولا في رسومات تانية؟ لا هو كله رسمة واحدة. كله رسمة واحدة. ده النهاردة المفرش ده يا جماعة بدل 320 جنيه النهاردة ده بيعمل 250 جنيه. بدل 320 ايه؟ 320 النهاردة بيعمل 250 جنيه من كمية محدودة جدا. 250 250 حلو قوي. حلو حلو ما شاء الله. تمام. عندي برضه حاجات زي كده برضه عشان العرايس بتيجي تقول لك انا عايزه مفرش السفره بالرنر بالفوط بتاعتها. ده غير ال 16 قطعه. لا ده حاجه ثانيه بقى. ده فوط سفره. مع 8 فوط. 8 فوط. تمام ب 8 اكسسوارات. تمام. مع الرنر بتاع سفره. حلوه القطقم دي. تمام. بتسهل عليك. جميله. ومعاه مفرش سفره كامل. ومعاه مفرش سفره من نفس الخامه بتاعت الرنر بالكنار بتاعها. تمام. تمام. بكام ده؟ ده بيعمل 475 جنيه. 475. انت اخدتي كل حاجه، اخدتي المفرش السفره والبوفيه والمناديل بتاعت السفره كمان. تمام. خامه تاني قطيفه. بص احنا ممكن برضو هنشوف الصوره بتاعتها من ورا صورتها كده. تمام. بص ده برضو حلو قوي. تمام. ده برضو زي ما قلنا مفرش السفره معاه 8 فوط سفره ب 8 اكسسوارات مع الرنر بتاعه. ده حلو قوي يا جماعه. احنا عندنا اسعار النهارده، اسعار تحفه. تمام. في عندي حاجه برده ثانيه زي كده. بصوا شغل ستراس هنا كده وهو قطيفه. عايز اقول لكم تحفه تحفه تحفه. بص ما شاء الله الطقم ده بقى كامل كل حاجه. انت بتاخدي الطقم ده من عندي باسم العلبه الذهبيه زي ما قلت. تمام. دول 12 منديل للنيش. تمام. 12 منديل للنيش. تمام. معايا طقم تسريحه القطن النيش. طقم تسريحه يعني 3 قطع 2 مربعين 1 مستطيل. تسريحه و2 كوميديان. تمام. ادي التسريحه بتاعتها تحفه. مقاسه حلو على فكره. ومعاه مفرش مربع. ومفرش مربع. تمام. ومعاه السفره بتاعتها. السفره غير خامه غير. خامه دي خامه جميله جدا اسمها خامه جاكار. خامه تحفه جديده جدا. الخامه بتاعتها اهي منقوشه زي ما انتم شايفين كده. وطريه جميله. حلوه قوي. ده يا جماعه عرض احنا عاملينه. تمام. العرض ده النهارده بيعمل 650. 650. احنا عاملينه النهارده. الطقم ده الطقم ده 18 قطعه. الطقم ده احنا عاملينه النهارده. الطقم ده 17 قطعه. اسف 17 قطعه. تمام. سفره بترابيزه وتسريحه باتنين كوميدين وب 12 نيش. تمام. العرض ده بيعمل 650 جنيه. ده كده 650. هو لون واحد بس اللي احنا شفناها دي. هو لون واحد بالظبط. تمام. ما شاء الله. بص يا جماعه ده الرول بتاع الشمع بتاع الدولاب والمطبخ والحاجات دي. الرول ده بيعمل 110. ده 20 متر. الدولاب والمطبخ ده ب 110 20 متر. 20 متر. هو كله ساده كده بيج وابيض. تمام. في عندي حاجه ثانيه بقى زي كده الوان. ده الوان. رسومات بقى. تمام. بصوا الذهبي والفضي. في ذهبي في ذهبي. وفي درجه اكسديه كده. دي الوان كتير ورسومات كتير. ما شاء الله. ده 20 متر بيعمل 130 جنيه. 20 متر ب 130. حلو قوي. تمام. عندي برده حاجه ثانيه زي كده يا جماعه. ده بقى حكايه لوحده. بصوا ده تحفه. ده المبطن يا جماعه. تمام. ده بيعمل 200 جنيه. ده 200. ده 200 جنيه. 20 متر. 20. ده 20 متر. طبعا 20 دي متر. كل دي بقى في رسومات كتير جدا. بصوا الوانه عايزه اقول لكم تحفه. ده كده شكل ودول اشكال ثانيه منه اهي. ما شاء الله. تمام. يعني احنا هنغيب من هنا من بكره نطلع الوان. مش هتطلع الالوان كلها يا جماعه. اشكال كتيره ما شاء الله. تمام. انا عايزه اقول لكم حلوه فعلا. يعني الرصه كلها الوان جديده. تمام. كل دي رصه. وعلى فكره تجار الجمله احنا جاهزين لاي كميه انتوا عايزينها. احنا جاهزين ما شاء الله. ان شاء الله. تمام. اللهم بارك. احنا قلنا ده بكام؟ 200. ده بيعمل 200 جنيه. المتبطن 200 واللي قبله اللي هو 130. 130 و110. بس ما شاء الله الشغل. الله اكبر الله اكبر. بجد كان مميز جدا. والفيديو النهارده انا عن نفسي كنت مبسوطه بيه قوي لان احنا عاملين عروض جامده جدا عشان الجمعه البيضاء وعشان الحاجه فؤاد كان موجود معانا النهارده في المكان. بجد الفيديو كان مميز. وكل سنه وانتم طيبين. كل شهر وانتم طيبين على العروض بتاعتنا الحلوه دي. انا مبسوطه جدا انا كنت معاكم النهارده. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. اشوفكم على فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.